الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على من منه انشقت الأنوار وانفلقت الأسرار وفيه ارتقت الحقائق وتنزلت علوم آدم فأعجز الخلائق، وله تضاءلت الفهوم فلم يدركه منا سابق ولا لاحق، فرياض الملكوت بزهر جماله مونقة، وحياض الجبروت بفيض أنواره متدفقة، ولا شيء إلا وهو به منوط، إذ لولا الواسطة لذهب كما قيل الموسوط، صلاة تليق بك منك إليه كما هو أهله. اللهم صل وسلم وبارك وزد وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، سنبدأ سلسلة إن شاء الله سبحانه وتعالى مباركة طيبة في مظاهر التيسير في فقه الإمام أبي حنيفة رحمه الله. وأبو حنيفة هو من هو، قال عنه الشافعي رحمه الله: الناس في الفقه عيال على أبي حنيفة. وقبل أن نبدأ هذه السلسلة المباركة نصنع لها مقدمة ونجعل لها مقدمة في تاريخ التشريع الإسلامي، وكيف نشأت المذاهب الفقهية، وكيف وصل هؤلاء المجتهدون العظام إلى ما وصلوا إليه من فقه ملأ طباق الأرض علما. التشريع أيها الكرام هو الضوابط والقوانين التي تحكم أعمال البشر، وهذا التشريع إما تشريع إلهي وإما تشريع وضعي. والتشريع الإلهي هو الذي نزل من عند الله سبحانه وتعالى، وينقسم هذا التشريع إلى قسمين: ما نص عليه القرآن الكريم ونصت عليه السنة المشرفة، وما اجتهد الصحابة والتابعون والعلماء والفقهاء فاستنبطوه بناء أو من القرآن والسنة الصحيحة. فهذان القسمان تشريع إلهي، إذن ما نزل من القرآن نصا وما جاءت به السنة نصا هو تشريع إلهي، وما اجتهد به الفقهاء واستنبطوه من الكتاب والسنة هو أيضا تشريع إلهي. أما التشريع الوضعي فهو مجموعة القوانين التي وضعها الناس لتنظيم حياة الناس، ما وضعه الناس لتنظيم حياة الناس، هذا تشريع وضعي. ومراحل التشريع الإلهي من لدن عهد النبي صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا قسمها العلماء والفقهاء إلى 4 أقسام. القسم الأول أو إلى 4 عهود. العهد الأول عهد سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا خاص بنفسه. والعهد الثاني عهد التشريع في عصر الصحابة الكرام والتابعين لهم بإحسان. والعهد الثالث عهد الأئمة المجتهدين، وهو الإمام أبو حنيفة والإمام مالك والشافعي وأحمد رضوان الله عليهم أجمعين، ومن سار معهم في نفس الاجتهاد الفقهي، هذا يسمى عصر الأئمة المجتهدين. وبعد ذلك منذ نهاية هذا العصر إلى يومنا هذا يسمى عصر التقليد، لأنه لا يوجد فيه اجتهاد إلا قليلا. ونبدأ بعهد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وإنما أقدم هذه المقدمة لنعلم أن الأئمة العظماء الفقهاء ساروا في الناس سيرة حسنة، واجتهدوا قدر طاقتهم في أن يستنبطوا الأحكام الشرعية ويسيروا بالتشريع في الاتجاه الصحيح. في عهد النبي صلى الله عليه وسلم كان المشرع هو سيدنا رسول الله، ونعني بالمشرع أنه سيدنا رسول الله أي أنه ناقل للتشريع، وليس هو المشرع بنفسه، فإن النبي صلى الله عليه وسلم هو ناقل عن الله سبحانه وتعالى ما أوحي به إليه. قال سبحانه: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فالنبي صلى الله عليه وسلم
كان ينقل التشريع من الله سبحانه إلى الناس، فنقول إن النبي مشرع، وهذا فيه مجاز أو تجوز، لأن المشرع الحقيقي والحاكم الحقيقي في الناس وفي الخلق جميعا هو الله سبحانه، إنما دور النبي صلى الله عليه وسلم نقل هذا التشريع من رب العزة على لسان جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وإلى الناس، فنقول إن النبي كان هو المشرع. وكان التشريع في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يقتصر على أمرين: الكتاب الكريم وهو القرآن المنزل من عند الله سبحانه بلفظه ومعناه، والسنة المشرفة وهي المعاني التي كان يوحيها الله سبحانه وتعالى إلى نبيه صلى الله عليه وسلم، فيقولها كما اجتهد وكما علم وكما عرف وكما تعلم من الله سبحانه وتعالى. قال سبحانه: بسم الله الرحمن الرحيم، علمه شديد القوى. إذن هذا هو التشريع في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. فكانت الحادثة أو المسألة تحدث في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فينزل بها التشريع من السماء، آيات قرآنية تنزل لتحل هذه المسألة وتعطي الحكم الشرعي من الله سبحانه وتعالى إلى الناس، فينقل النبي صلى الله عليه وسلم هذه الآيات إلى الناس. هذا نوع من التشريع في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. وأحيانا كانت تحدث المسألة أو تحدث الواقعة، فكان النبي صلى الله عليه وسلم ينتظر أن يوحى إليه من الله سبحانه، فيوحى إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن حل هذه المسألة هو كذا، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: حل المسألة، ولكن هذا من عند الله سبحانه وتعالى وحيا إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان هذا التشريع في عهد النبي صلى الله عليه وسلم قسمان: قسم في مكة واستمر 10 سنوات، هي مدة بعثة النبي صلى الله عليه وسلم والعهد المكي، و13 سنة في المدينة، فالمجموع 23 سنة. وكان لهذا العهد المكي خصائص، وللتشريع في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وهو في مكة خصائص مختلفة عن التي كانت في العهد المدني. فكان التشريع في العهد المكي يقتصر على تثبيت العقيدة في نفوس الناس، وكل الآيات المكية تقريبا تتحدث عن الإيمان بالله سبحانه، وعن أن هذا الإيمان له جزاء هو الجنة، وأن الكفر مآله إلى النار، وعلى توحيد الله سبحانه وتعالى، وعلى أن الكفر شيء قبيح، وتتحدث عن نعم الله سبحانه وتعالى في الكون، وعن النظر في الكون، وعن الأمر بأن يتفكر الإنسان في آلاء الله عز وجل ونعمه على الإنسان. أما التشريع في العهد النبوي فكان ينزل بالتشريعات المدنية والجنائية وكما نسميها والتجارية والأحوال الشخصية، فنزلت سورة النساء تبين التشريع في النساء وفي مسائل البخل وفي مسائل الأموال وفي مسائل الميراث، ونزلت سورة النور تعلم الناس والمؤمنين الأدب الجم، الأدب العالي، ونزلت سور كثيرة في العهد المدني تثبت التشريع للناس وتعطي لكل حكم أو كل مسألة حكمها الشرعي من الله سبحانه وتعالى. هذه خصائص التشريع في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. وكان النبي يقتصر على هذا، لا يتكلم إلا إذا أتاه الوحي. إذا لم يعرف في المسألة حكما ينتظر إلى أن يأتيه الوحي من السماء بقرآن أو السنة، ثم يحكم للناس بناء على القرآن أو السنة، ويفهم الناس القرآن الكريم لأنهم كانوا عربا خلص. لما مات النبي صلى الله عليه وسلم انتقل إلى الرفيق الأعلى، أخذ الصحابة الكرام رضوان الله عليهم منهج سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبهذا ننتقل من العهد النبوي إلى العهد الثاني وهو عهد الصحابة الكرام. كان الصحابة الكرام طبعا ليسوا هم رسول الله،
ولا يوحى إليهم شيء، وإنما كانوا يجتهدون في القرآن والسنة وما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكن هم بشر، سيدنا أبو بكر، سيدنا عمر، سيدنا عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، والزبير بن العوام، وأبو عبيدة عامر بن الجراح، وسعيد بن زيد، وابن عمر، وابن عباس، هؤلاء الصحابة بشر. منهم من كان يلازم النبي صلى الله عليه وسلم في سفره وترحاله وفي إقامته، ومنهم من كان يذهب إلى عمله ثم يذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيصلي معه صلاة أو صلاتين، فيسمع منه حديثا أو حديثين، آية أو آيتين، ثم ينصرف إلى عمله. ومنهم من كان يلازم النبي صلى الله عليه وسلم في بيته، وهن أمهات المؤمنين، سيدة عائشة، سيدة أم سلمة، سيدة حفصة، سيدة جويرية، أمهات المؤمنين كن يلازمن النبي صلى الله عليه وسلم في بيته، فكانوا ينقلون إلينا التشريع الذي يخص النبي صلى الله عليه وسلم في البيت. وكان من الصحابة من يلازم رسول الله خارج البيت ملازمة تامة، منهم سيدنا أبو هريرة كان خادمه، ومنهم سيدنا أنس بن مالك كان خادم النبي صلى الله عليه وسلم، ومنهم سيدنا بلال بن أبي رباح كان من أصحاب الصفة، ومنهم سيدنا أبو ذر كان ملازما للنبي صلى الله عليه وسلم خارج البيت دائما. لماذا أقول ذلك؟ لأن هناك فرقا في الصحابة بين الصحابة في هذه الملازمة. من يلازم النبي في كل حال يعرف سر التشريع، أما من يأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيسمع منه حديثا أو حديثين ثم ينصرف، ليس ملازما ملازمة تامة لرسول الله. ومنهم من تقدم إسلامه كالصحابة الأربعة الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، ومنهم من تأخر إسلامه مثل سيدنا علي معاوية بن أبي سفيان، وسيدنا عمرو بن العاص، وسيدنا أبو سفيان بن حرب، هؤلاء تأخر إسلامهم فلم يسمعوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم كل هذا الكم الهائل من الأحاديث، ولم يلازم رسول الله صلى الله عليه وسلم ملازمة تامة. ولذلك حينما كان التشريع في عهد الصحابة الكرام اختلفوا فيما بينهم، وسر هذا الاختلاف ما قلته، هو أن بعضهم كان يلازمه، بعضهم كان يذهب إليه صلاة أو صلاتين ثم ينصرف إلى عمله، بعضهم كان من أصحاب الصفة يجلس مع النبي صلى الله عليه وسلم دائما وأبدا، إذا أتاه طعام أكلوا معه، وإذا أتاه لبن أو شيء من التي كان يهدى النبي صلى الله عليه وسلم شربوا معه، وإذا صلى صلوا معه، وإذا سافر سافروا معه، وإذا غزوا معه، وإذا رجع النبي صلى الله عليه وسلم كانوا في صحبته في المسجد. فهؤلاء ملازمون لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان هؤلاء أفقه من غيرهم. وكان منهم من في ذهنه اتقاد، ومن كان عنده ذكاء فطري فيسمع الحديث من النبي صلى الله عليه وسلم فيفهمه فهما صحيحا، هؤلاء كانوا أفضل. وكان الواحد منهم ينظر فيما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم بعين البصيرة، هذا أيضا يختلف. وكان هذا هو سر الاختلاف في الأحكام الشرعية بعد وفاة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ لأن الصحابي من هؤلاء كان ينظر إلى المسألة بنظرة، والآخر ينظر بنظرة أخرى بناء على ما فهمه أو ما وصله من رسول الله صلى الله عليه وسلم أو فهمه في الحديث أو القرآن الكريم. ولذلك كان الصحابة وهذه عادتهم ولأمانتهم، كان الصحابة يسأل بعضهم بعضا، إذا جاءت إليه مسألة من المسائل استفتى غيره من الصحابة وسأله: هل عندك علم بهذا من رسول الله؟ هل عندك علم بهذا من الكتاب الكريم؟ هل فكانوا يسألون بعضهم البعض. من هذا بدأ الاختلاف. وأذكر من هذا الاختلاف يعني طرفا بسيطا حدث مع سيدنا عمر وسيدنا أبي بكر وغيرهم من الصحابة الكرام. حينما ولي سيدنا أبو بكر خلافة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أتته الجدة وقالت: يا خليفة رسول الله، أريد حظي من الميراث. فقال لها: ويعني أي مسألة أو أي حظ تريدين من الميراث؟ لا أجد لك في كتاب الله قسما. القرآن الكريم نص على الأم ولم ينص على الجدة. فسيدنا أبو بكر رضي الله عنه جاءت إليه هذه المرأة وهي جدة ولم يكن لها بنت، وجاءت وقد مات ابن بنتها،
أو ابن ابنها، فقالت يا خليفة رسول الله أريد حظي وقسمي من الميراث. قال لا أجد لك في كتاب الله شيئا، إنما مذكور الأم، والأم ماتت. قالت إني أقوم مقام الأم. قال والله لا أجد في هذا نصا ولا آية قرآنية ولا سنة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فاستشار سيدنا أبو بكر الصحابة الكرام، فأجمع الصحابة الكرام كلهم على أن هذه الجدة تقوم مقام الأم. وحينما ذكر القرآن في النصوص التي تتحدث عن الميراث ذكر الأم فقط ولم يذكر الجدة، فلأمه الثلث فلأمه السدس إلى آخره، ولم يذكر الجدة. فلما أجمع الصحابة على أن الجدة تقوم مقام الأم، أعطى سيدنا أبو بكر لهذه الجدة نصيب الأم. وذات مرة يذهب سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه سائرا في ولايته أيام كان أميرا للمؤمنين في خلافته، يذهب إلى بيت أحد من الصحابة الكرام فيأتيه ويقابله في الطريق شخصان، فقال يا أمير المؤمنين إنني اختلفت أنا وصاحبي هذا في مسألة ما، فذهبنا إلى علي بن أبي طالب فحكم لنا بكذا وكذا. قال نعم لو كنت أنا لحكمت بكذا وكذا غير ذلك. قال وما يمنعك والأمر إليك وأنت أمير المؤمنين، ما يمنعك أن تغير ما قاله علي؟ قال لا، لو كنت أحكم بنص الكتاب أو بسنة قاضية حاكمة لفعلت، لكن أردك إلى اجتهادي ورأيي، والرأي مشترك، رأيي مثل رأي علي بن أبي طالب، ربما كان هو الصواب، ربما كنت أنا الصواب. لو كنت أردك إلى كتاب أو إلى سنة لفعلت، ولكنني أردك إلى رأيي، والرأي مشترك. يذهب سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى الشام، وفي بلدة تبوك يسمع أن بالشام طاعونا، فيخاف أن يذهب إلى الشام في هذا الطاعون فيموت هو وأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم الذين كانوا يسيرون معه، فقال سنرجع إلى المدينة. فقال سيدنا أبو عبيدة بن الجراح يا أمير المؤمنين أتفر من قدر الله؟ قال لو غيرك قالها يا أبا عبيدة، لو غيرك قالها نعم نفر من قدر الله إلى قدر الله. فيأتيه أحد الصحابة الكرام ويقول يا أمير المؤمنين لقد سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا سمعتم به في أرض فلا تقدموا عليها، وإذا وقع في أرض وأنتم فيها فلا تخرجوا فرارا منها. فيا أمير المؤمنين ارجع بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فرجع سيدنا عمر. من ها هنا نعلم أن الصحابة الكرام إنما اختلفوا لاختلاف فهمهم. وسبب آخر من أسباب اختلاف الفقهاء أن الصحابة الكرام تفرقوا في الأمصار، بعضهم ذهب إلى العراق، بعضهم ذهب إلى مصر كعمرو بن العاص، والعراق ذهب أنس بن مالك وغيرهم، وذهب كثير من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إلى بلاد أخرى، بعضهم ذهب إلى الشام، بعضهم ذهب إلى اليمن، سيدنا معاذ بن جبل. تفرق الصحابة في الأمصار، فكل عنده وعي وعنده سنة من رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان يعمل بما سمع من رسول الله. وبعضهم كما قلت كان ملازما، وبعضهم كان يسمع الحديث والحديثين من رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ينصرف. كان هذا أيضا سببا من أسباب اختلاف الفقهاء. هذه سمة التشريع في عهد الصحابة، كانوا مختلفين أصلا لاختلاف أنظارهم ولاختلاف فهمهم ولاختلاف السنة التي ورثوها من رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولتفرقهم في الأمصار. كل هذا كان سببا من أسباب الاختلاف التي جعلت العهد الثاني مختلفين أيضا. فالتابعون اختلفوا لاختلاف الصحابة رضوان الله عليهم. هذا ونكمل إن شاء الله سبحانه وتعالى أسباب اختلاف التابعين والأئمة الفقهاء المتبوعين رضوان الله عليهم، والحقنا بهم أجمعين في الخير وفي جنات النعيم. نكمل إن شاء الله في حلقة قادمة أسرار التشريع والخلاف الذي حدث بين التابعين وبين أئمة الفقهاء المجتهدين، ثم نسير في سيرنا نحو خصائص ومظاهر التيسير في فقه الإمام أبي حنيفة رحمه الله. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.